بيبدأ المسلسل مع طالبة في المدرسة الثانوي اسمها يوني، وهي طالعة تجري على سلم المدرسة علشان متأخرة في أول يوم دراسي. وهي بتجري بتخبط في شاب وبتقع على الأرض ورجليها بتتجرح، فبيجيلها شاب اسمه دو يونج وبيقومها من على الأرض وبيساعدها، فبتشكره يوني وبتكمل جري للفصل. وبمجرد ما بتدخل الفصل بيوبخها المدرس على تأخيرها، وقبل ما يعاقبها بيدخل ديونج للفصل. وأول ما المدرس بيشوفه بينبسط جدا وبيخليه يدخل يقعد عادي، وكمان بيسامح يوني ومش بيعاقبها علشان ديونج مش أكتر. وده لأن ديونج أشطر طالب في المدرسة كلها، وكل المدرسين عارفين ديونج بسبب درجاته العالية وأخلاقه الكويسة. وبتدخل يوني تقعد جنبه وهي فرحانة إن هي محصلهاش حاجة، وده بفضله هو. وفي وقت الاستراحة بتقعد يوني تاكل لوحدها علشان ما عندهاش أي صحاب في المدرسة، ولأنها برضه انطوائية وخجولة. وأثناء ما هي بتاكل بتيجي طالبة اسمها هانا وبتوقع أكلها على الأرض وبتتنمر عليها وبتضايقها، ومع ذلك بتسكت يوني ومش بتتكلم وبتنزل تلم أكلها من على الأرض. وبتروح هانا وصاحبتها كيم يقعدوا مع دويونج، وبتقول هانا لدويونج إن البنت اللي اسمها يوني دي شكلها مجنونة وتصرفاتها غريبة، ورغم كده هي طالبة متفوقة وكمان درجاتها أعلى من درجات دويونج نفسه. ولما دويونج بيسمع الكلام ده بيتضايق وبيغير من يوني. وبعد الاستراحة لما بترجع يوني تقعد جنب دويونج بيسألها على المدرسين اللي بتاخد معاهم دروس خصوصية، فبتقول له يوني إنها ما بتاخدش أي دروس، فده بيخلي دويونج يغير منها أكتر وحاول يقلل منها، وقال لها إنها أكيد بتجيب درجات أعلى منه بالحظ. وكالعادة بتتهان يوني وبتفضل ساكتة وما بتردش عليه. وبعد المدرسة بتشوف يوني وهي مروحة محل طالب موظفين للعمل، فبتستغل الفرصة وبتدخل تقدم علشان تشتغل في المحل، وده لأن الحالة المادية بتاعتها صعبة جدا. وفوق كل ده فهي عايشة كمان مع أختها الصغيرة يوني ومحتاجة تجيب أكل ليها ولأختها. وبعد ما بتخلص الشغل بتاخد قبضها وبتمشي، لكن وهي راجعة بيتها وبتحسب هتجيب أكل إيه بالفلوس دي بتيجي رياح شديدة وبتطير الفلوس من إيديها. وطبعا علشان يوني محتاجة الفلوس دي بتجري ورا الفلوس اللي طايرة في الهوا، وبتفضل تجري وراها لحد ما بتدخل لملاهي مهجورة في المدينة. وقبل ما تمسك الفلوس خلاص بتتفاجئ بشخص قدامها لابس لبس غريب وشكله مريب ويخوف، وبيسألها الشخص ده إذا كانت مؤمنة بالسحر ولا لأ. وفي اللحظة دي بتصرخ يوني وبتسيب فلوسها وبتطلع تجري على طول، وبترجع لأختها يوني وهي مرعوبة. ولما بتهدى بتزعل جدا لأنها سابت الفلوس ومشيت، وطبعا سبب زعلها ده إن مفيش أكل في البيت وهي وأختها مش هياكلوا حاجة النهاردة. ولما بتحكي لأختها الصغيرة إن الفلوس وقعت منها ومش هتقدر تشتري لهم أكل بتحاول يوني تواسيها وبتقول لها إنها أكلت النهاردة في المدرسة ومش جعانة. وبيدخلوا الاتنين للبيت علشان يناموا، لكن بتقطعهم الست اللي مأجرة لهم الشقة وبتقول لهم إن عليهم إيجارات متأخرة كتير ومش هتقدر تستحملهم أكتر من كده. فبتفضل يوني تترجاها ما تطردهمش من الشقة وهي هتدفع لها في أقرب وقت ممكن. فبتقول لها الست إن قدامهم لآخر الأسبوع علشان تدفع لها الفلوس وإلا هتطردهم من الشقة. ولما بتمشي الست بتقف يوني حزينة وهي مش عارفة هتجيب الفلوس دي منين في المدة دي. وتاني يوم في المدرسة بتلاقي يوني فلوس واقعة على الأرض فبتاخدها وبتخبيها معاها، لكن المشكلة إن ده بيبقى فخ من هانا وصاحبتها علشان يطلعوا يوني حرامية. وبتفضل هانا تسأل الفصل كله إذا كان حد شاف فلوسها رغم إنها عارفة إن يوني هي اللي خدتها، بس هي بتبقى قاصدة تحرجها. وعلشان كده بتبقى يوني زعلانة جدا وعايزة تعيط، لكنها بتبقى متمالكة نفسها بالعافية. وبالليل بتقعد يوني تفكر في اللي حصل وهي منهارة من العياط. ولما بتهدى شوية بتقرر تروح للملاهي علشان تاخد فلوسها من الشخص الغريب ده. وبالفعل بتروح الملاهي وبتقابل الشخص اللي لابس لبس الصحراء وبتطلب منه يديها فلوسها.
لكنها بتلاقيه بيعمل لها خدع سحرية لدرجة إنها بتنبهر جدا بخدعه، والساحر ده بيحول لها فلوسها للضعف وبيعرض عليها تاخد ضعف المبلغ. لكن يوني بتقوله إنها مش حرامية ولا بتاخد فلوس من حد، وبتاخد فلوسها وبتمشي. بس قبل ما بتمشي بيعمل لها الساحر عرض سحري مميز بفقاعات البالون، ويوني بيعجبها العرض جدا. وتاني يوم في المدرسة بتكمل هانا وكيم مضايقة وتنمر على يوني، وبيبقى دويونج شايف كل حاجة وزعلان عليها. ولما بيدخلوا الفصل بيحاول دويونج يفتح معاها كلام، وبيطلب منها انها تحل معاه مسألة صعبة رغم انه كان بيقلل من تفوقها. وبيفضلوا يتكلموا مع بعض وبيتعرفوا على بعض اكتر. وبعد المدرسة بتتكلم يوني مع صاحب المحل اللي شغالة فيه، وبتحكي له عن باباها اللي مسافر بره البلد ومش بيتواصل معاهم نهائي بعد ما شركته فلست وهرب، وإن هي اللي بتصرف على نفسها وعلى أختها كمان. وبتحكي له على إيجاراتها المتأخرة وبتطلب منه سلفة علشان ما تطردش وهتسددها له من الشغل معاه. فبيوافق صاحب المحل وبيديها الفلوس، لكن نيته ما بتكونش خير أبدا وبيحاول يتعدى عليها. وهنا بيتدخل الساحر وبيضرب صاحب المحل، وكمان بيعمل خدعة غريبة وبيخفيه من قدامهم. وتاني يوم بتروح يوني للملاهي وبتتكلم مع الساحر وبتسأله عرف منين إنها هناك في الوقت ده بالتحديد. فبيقول لها إنه ساحر وحس إنها محتاجة مساعدة فراح لها فورا. فبتعيط يوني لما بتحس إنه بيستهزأ بيها، فبتقوله إنه مش حاسس بكم المعاناة اللي بتعانيها كل يوم في حياتها الصعبة واليائسة. فبيسألها الساحر إذا كانت بتؤمن بالسحر، فبتفتكر إنه لسه بيستهزأ من كلامها وبتسيبه تمشي. لكن فجأة الساحر بيشغل كل الألعاب القديمة اللي في الملاهي حواليها، وبرضه بيعمل لها عرض سحري بيبهرها بيه، وبياخدها وبيلعبوا مع بعض في الملاهي، وبيخلي يوني تعيش أسعد لحظات حياتها باستخدام خدعه السحرية اللي كانت فاكراه مجرد خيال ومش حقيقة. وبسبب العرض ده بتؤمن يوني بالسحر وبتصدق إن اللي قدامها ده ساحر فعلا. وتاني يوم بتروح يوني للمحل اللي كانت شغالة فيه تسأل على صاحب المحل، لأنها لاحظت إن من وقت ما الساحر خفاه لما كان بيتعدى عليها إن هو مش ظاهر في المحل ولا حتى في المنطقة كلها، وكأنه فعلا اختفى من الوجود والأرض اتشقت وبلعته. وده بيخلي يوني تقلق جدا وبتروح للملاهي علشان تتكلم مع الساحر، لكنها مش بتلاقيه هناك ومش بتشوف غير البغبغان بتاعه. وأثناء ما يوني كانت خارجة من المكان بتبقى هانا وكيم واقفين قدام الملاهي بره بالصدفة. ولما هانا وكيم بيشوفوا يوني خارجة من الملاهي المهجورة واللي منتشر عنها إشاعات مرعبة في البلد بيستغربوا جدا وبيصوروها وهي طالعة من هناك. وبعدها بترجع يوني للبيت وبتسلم على أختها وبتتفاجئ إن الساحر واقف وراها. ولما بتسأله إيه اللي جابك هنا بيقول لها إنه لقى رجليه هي اللي بتجيبه للمكان ده. وبيتعرف الساحر بيوني أخت يوني وبيفضل يعمل لها خدع سحرية ويلعب معاها. وفي اللحظة دي بيدخل مجموعة أشخاص ليهم فلوس عند بابا يوني، فبتدخل يوني أختها لجوه البيت وبتطلب منهم يطلعوا يتكلموا بعيد عن البيت. وبالفعل بيروحوا المكان بعيد وبيروح الساحر وراهم، وبيفضلوا الأشخاص دول يسألوا يوني على مكان باباها علشان ياخدوا فلوسهم. فبيتدخل الساحر وبيقول لهم إنه هيديهم كل فلوسهم، وعن طريق خدعة غريبة بيخلي السما تمطر فلوس على دماغ الأشخاص دول. وبيفضلوا يلموا الفلوس وهم فرحانين جدا لحد ما بيكتشفوا إنها فلوس مزورة للعروض المسرحية. وعلشان كده الرجالة دول بيمسكوا الساحر وبيبدأوا يضربوه، ولما بيمشوا ما بيكونش في الساحر حتة في جسمه سليمة، وبتقعد يوني جنبه وبتحاول تعالج جروحه. وبيطلب منها الساحر إنها تيجي عنده الملاهي علشان يعلمها السحر، لكنها بترفض وبتقوله يبعد عنها وما يجيش يشوفها تاني وبتسيبه وتمشي. وتاني يوم في المدرسة بيبقى واضح إن دويونج معجب بيوني وبيعرض عليها تروح معاه للمكتبة بعد المدرسة علشان يذاكروا مع بعض، فبتوافق تروح معاه.
أما على الجانب التاني فبتقرر هانا وكام إن هما يروحوا يستكشفوا الملاهي المهجورة. وبعد المدرسة بتقعد يوني مع دويونج اللي بيفاجئها مرة واحدة وبيطلب منها إن هما يرتبطوا ببعض. وبتتصدم يوني وبتفضل مدة تفكر، بس بعدها بتعتذرله وبتقوله إنها مش في حالة تسمح لها بالارتباط دلوقتي خالص. ولما بتقوله كده بيتحرج دويونج فبيحاول ينقذ الموقف وبيقول لها إنه كان بيهزر مش أكتر. وفي نفس الوقت هانا وكيم بيكونوا راحوا للملاهي وبيقابلوا الساحر، وبتقصد هانا لما تقابله إنها تقلل منه وبتقوله إن السحر مش حقيقي وإنه مجرد لاعب خفة. فبيتعصب الساحر وبيقول لها إنه هيوريها سحره وهيخليها تشوف بعينيها. وهنا بيبدأ الساحر يعمل عروضه المميزة، بس برضه هانا بتفضل مصممة إن كل دي مجرد حيل. وفجأة بتسأله هو يعرف يوني منين. وبعد ما كان بيعمل لها الساحر عرض مسرحي يثبت لها فيه إنه ساحر فعلا، بيوقف اللي بيعمله وبيقول لها تمشي هي وصاحبتها من هنا، وبيطلب منها تبلغ يوني إنه لسه مستنيها. وطبعا بتستغرب هانا بخصوص علاقة الساحر بيوني وبتقرر تبحث ورا العلاقة اللي ما بينهم. وتاني يوم في المدرسة بتروح هانا تتكلم مع دويونج وبتقوله إنها شاكة إن يوني في علاقة مع ساحر غريب في الملاهي المهجورة. فبيتعصب دويونج عليها وبيقولها ما تتكلميش عن حد كده إلا لما تبقي متأكدة من كلامك. وبيقول لها إنها كدابة وبتخترع الأكاذيب دي علشان بتكره يوني وبيسيبها وبيمشي. وبالليل بتروح يوني تتكلم مع الساحر بعد ما هانا بلغتها برسالته وإنه لسه مستنيها، وبتزعقله على الموقف اللي حطها فيه قدام زمايلها في المدرسة. فبيقول لها الساحر اسمه لأول مرة وإن اسمه ريول، وبيعترف لها إنه معجب بيها. وفي اللحظة دي بيبقى دويونج واقف يسمعهم، وبمجرد ما بيسمع اعتراف الساحر ليوني بيمشي وهو حزين، وما بيلحقش يسمع يوني وهي بتقول للساحر إنها ما عندهاش وقت للكلام ده وحياتها كلها مشاكل. فبيقول لها الساحر ريول إنه هيفضل جنبها وهيساعدها في المشاكل دي، وبيكلمها عن مامتها. وأول ما يوني بتسمعه بيتكلم عن مامتها بتنهار وبتطلع تجري، وما بيبقاش واضح سبب حزنها الشديد ده إيه. ولما بترجع للبيت بتقعد لوحدها وبتفتكر مامتها وباباها اللي اتخلوا عنها هي واختها وهم صغيرين وسابوهم لوحدهم وهربوا بسبب الديون اللي عليهم. وبتحكي يوني وبتقول إنها كانت بتحاول تقنع نفسها إن مامتها وباباها ماتوا لأن ده بالنسبة لها أهون من إنها تفتكر إن هما اتخلوا عنها هي وأختها وسابوهم ومشيوا. وتاني يوم بيتكلم دويونج مع يوني وبيقول لها إنه عارف إنها محتاجة فلوس، وبيعرض عليها تسقط في الامتحانات علشان يبقى هو أشطر طالب ومفيش منافس ليه، وفي مقابل سقوطها في الامتحان هيديها مبلغ مالي. فبتقف يوني مكانها وهي مصدومة ومش عارفة تقوله إيه، فبيمشي دويونج وبيسيبها تفكر في الموضوع. وبالليل بتعرف يوني إن أختها الصغيرة عندها رحلة في المدرسة وإنها بتتمنى تطلع الرحلة دي مع أصحابها علشان ما تبقاش أقل منهم. فبتقول لها يوني إنها هتتصرف في فلوس وهتطلعها الرحلة. وتاني يوم بتروح يوني لدويونج وبتبلغه إنها موافقة على الاتفاق وبتاخد منه فلوس. وفي الامتحانات بتسقط يوني نفسها وبتحل إجابات غلط رغم إنها عارفة الإجابات الصح. وبالليل بتقعد يوني لوحدها في الملاهي وبتفتكر ذكرياتها مع مامتها اللي كانت بتجيبها هنا وهي صغيرة. وفجأة بيظهر ريول وراها وبيقعد معاها وبيخفف عنها ويواسيها وبيصلح لها كل الألعاب القديمة اللي هي بتحب تلعبها وبيخليها تقضي وقت لطيف معاه وبيرسم الضحكة على وشها. وتاني يوم بيعرض ديونج على يوني إنها تنجز له واجباته ومشروعاته مقابل الفلوس، وبرضه بتوافق يوني. وبتعدي الأيام وبتفضل يوني تنجز لديونج واجباته وتاخد منه الفلوس. وفي يوم بتقرر إنها تروح تتعلم السحر بمساعدة ريول بما إنه طلب منها ده قبل كده. وبالفعل بيبدأ ريول يعلمها الحيل العادية لأنها لسه بتتعلم جديد، وبتبقى مبسوطة وهو بيعلمها الحيل دي.
أما دويونج فبيبقى موجود هناك وبيراقبهم وبيكون زعلان وغيران جدا. ولما بتمشي يوني من هناك بيروح دويونج يتكلم مع ريول وبيقوله إنه مجرد شخص فاشل عايش في مكان مهجور، وأحسن له إن هو يبعد عن يوني ويبطل يستغلها قبل ما يبلغ عنه ويسجنه. وتاني يوم بيروح دويونج يتكلم مع يوني وبيقول لها إنه شافها في الملاهي امبارح وبيحذرها من الساحر ده، وبيقول لها إنها ما تعرفش أي معلومات عنه وإنه ممكن يكون شخص خطر والأفضل إنها ما تروحش لهناك تاني. ومع ذلك ما بتهتمش يوني بكلامه وبتروح لريول علشان تكمل تعليمها للسحر. ولما بتخلص وبتيجي ماشية بتتفاجئ إن في بنت جميلة داخلة الملاهي، فبتدخل يوني وراها وبتلاقي البنت دي قاعدة مع ريول وبيتغدوا سوا وشكلهم مبسوطين جدا، فبتفتكرها حبيبته وبتمشي من هناك وهي زعلانة. بس تاني يوم بتروح لهناك عادي علشان تكمل دروسها، وفجأة وهي قاعدة معاه بيدخل عليهم ديونج وبيقول إنه هنا علشان يحضر عرض من عروض ريول. ورغم إن هما بيستغربوا من دخول ديونج المفاجئ وطلبه الغريب ده، لكن بيقوم ريول وبيعمل للاتنين عرض سحري مميز وبيبهرهم جدا. وحتى ديونج اللي متغاظ من ريول بينبهر بالعرض ده وبيقوم يسقفله، وبيحس إن ريول فعلا ساحر مش مجرد لاعب خفة. وبيحاول ديونج يقلد خدعه لكنه بيفشل تماما وبيتجرح في ايده، فبتقعد يوني معاه وبتعالج جرحه وبيتكلموا مع بعض شوية، وبتقوله يوني إنها مش هتاخد منه فلوس تاني وكمان هتحاول ترجع له فلوسه. فبيوافق ديونج إن هما يوقفوا الغش اللي بيعملوه، بس بيرفض ياخد منها الفلوس اللي اداهالها. وفي نفس الوقت بيبقى البوليس بيدور على بنت مفقودة اسمها سيو، وبيشوف ضابط في كاميرات المراقبة إن في شخص غامض لابس لبس الصحراء كان موجود في آخر مكان اتواجدت فيه سيو وقت اختفائها. وتاني يوم في المدرسة المدير بيستدعي يوني لمكتبه وبيقول لها إن مامة ديونج كلمته وقالت له إن في مبالغ كبيرة بتتسحب من حساب ابنها في الفترة الأخيرة، وإنها شاكة إن في حد في المدرسة بيبتز ابنها وبيتنمر عليه وبياخد منه الفلوس دي. وبيقولها المدير إنه عمل أبحاثه في المدرسة علشان يشوف فلوس ديونج راحت فين، وبيعرض عليها صور ليها وهي بتاخد فلوس من ديونج، وبيقولها إن كده الرؤية وضحت. وبيطلب منها المدير إنها تخلي باباها يجيله علشان يتكلم معاه. ومن صدمة الموقف بتفضل يوني ساكتة وما بتقولوش حتى إن باباها مش موجود. وفي الوقت ده بتروح هانا وكيم للملاهي، وبتدخل هانا جوه وبتزرع كاميرا علشان تعرف الساحر بيعمل ايه هنا هو ويوني. وبالليل وأثناء ما كانت يوني راجعة للبيت بتتفاجئ بباباها قاعد مع أختها وما بتصدقش عينيها، والفرحة بتبقى مش سايعاها. وبيقعدوا كلهم يتغدوا مع بعض لأول مرة من سنين، وبيفضل باباهم يطمن عليهم وعلى أحوالهم، وبتطلب منه يوني إن هو يجي يزور مدرستها بكرة فبيوافق. ولما كلهم بيناموا بتطلع يوني كل الفلوس اللي معاها وبتحطهم في ظرف علشان ترجعهم لديونج وتحاول تحل جزء من المشكلة. لكن تاني يوم بتصحى يوني على صدمة ما كانتش تتخيلها، وهي إن باباها اختفى مع الظرف اللي فيه كل الفلوس اللي معاها. وفي المدرسة بتضطر يوني إنها تحكي للمدير بالاتفاق اللي كان بينها وبين ديونج، وده لأن المدير كان هيعاقبها عقاب شديد خصوصا بعد ما باباها ما جاش يقابله. وتاني يوم بيتم تكريم ديونج من إدارة المدرسة لأنه كان بيساعد زميلته الفقيرة يوني من حسابه الخاص. وطبعا بتبقى يوني واقفة قدام المدرسة كلها وهي في منتهى الإحراج من الموقف ده. وبعد المدرسة بيتكلم ديونج مع يوني وبيقول لها إنه ما كانش يعرف حاجة عن موضوع التكريم ده، فبتقول له يوني إنها مش زعلانة منه لكنها زعلانة على نفسها وعلى حياتها، وبتطلب منه ما يتظاهرش قدامها إن هو حزين مرة تانية لأنه مرفه وما شافش جزء من حياتها البائسة. وبعدها بتروح لريول وبتقوله إنها مش هتتعلم سحر تاني علشان عايزة تستغل الوقت ده في إنها تشتغل وتكسب فلوس أكتر، فبيوافق وبيسيبها على راحتها. وقبل ما تمشي بتلاقي إيده مجروحة
ولما بتسأله عن الجرح ده بيرفض يقول لها وبيودعها وبيمشي. وفي نفس الوقت بيبقى ديونج بيتخانق مع مامته علشان الضغط النفسي اللي حاطينه فيه، وإن هم عايزينه يذاكر طول الوقت علشان يدخل كلية معينة ومش مهتمين بحلمه هو نهائي. وفي الأثناء دي بترجع هانا للملاهي وبتاخد الكاميرا اللي زرعتها هناك، وبالليل بتقعد يوني مع ريول شوية، وكالعادة بيقدر يضحكها وينسيها مشاكلها حتى ولو للحظة. وتاني يوم في المدرسة بتروح هانا ليوني وديونج وبتديهم فلاشة وبتقول لهم يشوفوا الفيديو الموجود عليها في أسرع وقت ممكن. وبالفعل بياخدوا الفلاشة وبيروحوا للمكتبة يشغلوا الفيديو، والفيديو ده بيبقى من الكاميرا اللي زرعتها هانا في الملاهي، واللي متصور فيه إن الساحر ريول ماسك شخص وبيضربه، وفي الآخر بيطلع سكينة وبيهجم عليه. وفي اللحظة دي بتفصل الكاميرا وما بتصورش أكتر من كده، بس بيتوقعوا إن ريول قتل الشخص ده. وطبعا الاتنين بيتفرجوا على الفيديو وهم مصدومين ومش مصدقين نفسهم. وبعدها بتروح يوني للملاهي علشان تتأكد إن اللي شافته ده صح ولا غلط، ورغم إن ديونج بيحاول يمنعها وبيقول لها ما تروحش عند قاتل لوحدها، لكنها بتصمم وبتروح. وهناك يوني بتشوف ريول وهو قاعد مع مجموعة أطفال وبيعمل لهم خدع سحرية وبيضحكهم، وما بتبقاش يوني عارفة تصدق إزاي الشخص بالبراءة دي ممكن يبقى فعلا قاتل. وبتمشي من الملاهي من غير ما تقابله وهي حيرانة، والسؤال ده مش بيبقى مفارق دماغها. وبالليل بتروح هانا للملاهي علشان تلاقي أي دليل إن الساحر ده فعلا قاتل، لكنها بتقابله وبتوريله الفيديو اللي معاها، وبتفضل تستفزه وبتقوله إنه سحره مش حقيقي وإنه مختل وقاتل. وبسبب كده بيتعصب ريول وبيهجم عليها وبيخنقها، لكن مع المقاومة بين الاتنين بيقع البغبغان بتاعه على الأرض وبيموت، فبيجري عليه بسرعة وهو منهار. وبتستغل هانا انه مشغول مع البغبغان وبتهرب من الملاهي فورا. وأثناء ما هي بتهرب بتلاقي ديونج بره فبتطلب منه المساعدة، وبيروحوا الاتنين يقعدوا مع بعض وبتحكي له هانا على محاولة قتل ريول ليها. بس برضه بيبقى في حتة في ديونج مش مصدقة إن ريول ممكن يعمل كده. وتاني يوم بيقعد ديونج مع يوني وبيحكي لها على اللي حصل، وبينصحها ما تروحش لهناك الفترة دي لحد ما يتأكدوا إذا كان ريول قاتل ولا لأ. وبالليل بيتخانق ديونج مع أهله بعد ما قال لهم إن هو عايز يتعلم السحر لأن ده هيخليه مبسوط أكتر من الدراسة، وبسبب كده بيضربوا باباه وبيزعقله، وبتقول له مامته إنها هتوديه الدروس والمدرسة بنفسها ومش هيبقى حر تاني بعد كده. وفي نفس الوقت بنشوف الساحر وهو ماشي ورا ست عجوزة وبيهجم عليها وبيطعنها. وتاني يوم بيتم استدعاء يوني لمكتب المدير، ولما بتروح بتلاقي ضابط مستنيها هناك، وبيقول لها الضابط ده إن في ست عجوزة اتطعنت امبارح بالليل، والست دي أكدت في التحقيقات إن الساحر الموجود في الملاهي هو اللي اعتدى عليها. وبيقول لها الضابط إن في شهود كتير قالوا إن هم تعرضوا للأذى من الساحر. وفي اللحظة دي بيدخل صاحب المحل اللي كان بيحاول يعتدي على يوني قبل كده والساحر منعه، بس بيدخل بصفته شاهد من الشهود اللي الساحر تعدى عليهم. وطبعا كل ده يوني بتبقى مصدومة من اللي بيحصل قدامها، وبتزيد صدمتها أكتر لما بيشرح صاحب المحل إيه اللي حصل في اليوم ده، لأنه بيقول إنه كان واقف على التل مع يوني وفجأة ظهر قدامه الساحر وزقه من فوق التل وتسبب في كسر ظهره وجروح في وشه. فبتفهم يوني إن الساحر وقتها ما أخفاش صاحب المحل ولا حاجة، لكنه زقه من فوق التل ووقعه. وهناك بيدخل ديونج وبيقول للظابط إنه كان موجود مع الساحر طول الليل في نفس الوقت اللي اتطعنت فيه الست العجوزة، وعلشان ده شاهد جديد بيقرر الظابط إنه يحقق معاه رسمي. وطبعا لما أهل ديونج بيعرفوا اللي حصل بيروحوا لابنهم المدرسة، وبيفضل باباه يضغط عليه علشان ينكر اللي قاله للظابط وينكر معرفته بالساحر من الأساس. وبعدها بنشوف ست بتتدرب على الطريق اللي جنب الملاهي، وفجأة بتلاقي جثة مرمية في النهر. ولما بتوصل الشرطة للمكان بيعرفوا إنها جثة سيو اللي كانت مفقودة، وطبعا القرية كلها بتتقلب بخبر موت الشابة دي.
والشكوك بتزيد أكتر ناحية الساحر، وده لأن جثة سيو كانت قريبة من الملاهي. فبتروح يوني للملاهي تدور عليه وما بتقدرش تلاقيه، لكنها بتكتشف نفق سري هناك، ولما بتنزل من النفق بتشوف ريول وهو قاعد جنب جثة البغبغان ومنهار من العياط. فبتقوله يوني إنها مقدرة زعله، لكنه لازم يهرب لأن الشرطة في طريقها للقبض عليه. فبيقولها إنه مش مهتم ومش هيهرب لأنه مرتكبش أي جريمة من الجرايم دي. وفي اللحظة دي بيسمعوا صوت عربيات الشرطة وبيتعاون ريول معاهم وبيسلم نفسه عادي. فبتحاول يوني تمنع الشرطة من القبض عليه، لكنه بيوعدها إنه هيرجع لها تاني لأنه ما عملش أي حاجة من التهم دي. ولما العساكر بياخدوه وبيمشوا بيقول الضابط ليوني إنه سمعها بتناديه باسم ريول، وواثق إنها ما تعرفش أي حاجة عن الشخص ده. وبيبدأ يحكي لها إن الشخص ده اسمه الحقيقي هيوك وعنده سجل إجرامي، وفوق كل ده كان محجوز في مستشفى الأمراض العقلية لأكتر من 10 سنين لأنه مجنون. ومن فترة صغيرة جدا هرب من المستشفى وجه يعيش هنا في الملاهي. وبيقول لها إنها ساذجة جدا علشان تثق في شخص ما تعرفش حاجة عن ماضيه، وبيسيبها وبيمشي. فبتروح يوني تحكي لديونج كل اللي عرفته، لكن هما الاتنين بيصمموا على رأيهم إن ريول شخص كويس ومستحيل يأذي حد ومستحيل يكون مجنون، وبيقرروا يبحثوا في ماضيه بنفسهم ويحاولوا يثبتوا براءته. وبتقدر يوني توصل للبنت اللي شافتها بتتغدى مع ريول قبل كده في الملاهي اللي كانت فاكراها حبيبته، وبتقعد هي ودويونج مع البنت دي وبيسألوها عن ريول. فبتحكي لهم إنها كانت صاحبة ريول في المدرسة زمان، وإنه كان أشطر طالب في المدرسة كلها، لكن المشكلة إن أهله كانوا بيضغطوا عليه علشان يذاكر، وأوقات كانوا بيخلوه يذاكر بالقوة، وده علشان يدخل كلية معينة هما اللي بيحلموا بيها. وطبعا كل ده أثر على نفسيته بالسلب، ومرة على مرة الاكتئاب اتملك منه وطلع نط من فوق سطح المدرسة كمحاولة للانتحار، لكنه اتنقل للمستشفى فورا وقدروا ينقذوا حياته. بس بعدها اكتشفوا انه خلاص اتجنن بعد ما الأمراض النفسية اتمكنت منه، وحجزوه في مستشفى الأمراض العقلية. ومن وقتها البنت دي ما شافتهوش تاني غير بعد 10 سنين بالصدفة في الملاهي المهجورة، وفرحت جدا ان هو استعاد عقله وبقى كويس، وحست ان شخصية الساحر لايقة جدا على شخصيته. وفجأة وهم بيتكلموا بتيجي مكالمة ليوني وبتعرف ان ريول اختفى من اسم الشرطة وهم بيستجوبوه. فبتروح للملاهي وهناك بتلاقي الضباط بيحاولوا يقنعوا ريول ان هو يتعاون معاهم ويسلم نفسه، لكنه بيبقى واقف على المسرح وبيعمل لهم خدع سحرية ورافض يسلم نفسه. فبيقرر الضابط ان هو يقبض عليه بالقوة، وهنا بتتدخل يوني وبتقول لهم انها هتقنعه يسلم نفسه. وبتطلع يوني معاه على المسرح وبتقول له انه ساحر حقيقي، وانها بفضله حست بطعم للحياة، وان حياتها الضلمة البائسة كان هو النور الوحيد اللي نورها لها. واللحظة اللي بتبقى جنبه فيها بتنسى كل مشاكلها، وفي الآخر بتشكره إنه علمها السحر، وبتمسك ستارة وبتخفيه من الوجود قدام عيون كل الضباط. وبعد شهرين بنشوف ضباط الشرطة وهم بيحققوا مع صاحب المحل اللي يوني كانت بتشتغل فيه، لأن هم اكتشفوا إن البنت اللي اسمها سيو كانت بتشتغل عنده في المحل قبل اختفائها، وإن هو حاول يعتدي عليها زي ما حاول قبل كده يعمل مع يوني. لكن البنت دي كانت أذكى منه وصورته وهو بيحاول يعمل كده، وبعدها ساومته على الفيديو ده. ولما راح يقابلها ويديها الفلوس اللي طلبتها قتلها ورماها في النهر اللي جنب الملاهي. وعلشان يخلي جريمته كاملة دخل سرق هدوم الساحر وفضل يتمشى في الشوارع ويتعدى على الناس ويطعنهم قدام كاميرات المراقبة عن قصد وهو لابس الزي ده. لكن الشرطة قدرت تكشف كل مخططه ده متأخر شوية وبتقبض عليه. وفي نفس الوقت بنشوف ديونج وهو بينسحب من المدرسة علشان يشوف حياته ويعمل اللي هو حابب يعمله بعيد عن أهله والدراسة اللي خانقينه بيها. وبعد مدة طويلة بنشوف يوني وأختها الصغيرة بعد ما الاتنين كبروا ودخلت يوني الجامعة.
وبتبقى حياتهم اتحسنت عن الأول، وباباهم بقى بيجي يزورهم كل أسبوع، ويوني وباباها بيشتغلوا وبيسددوا في الديون على قد ما يقدروا. ومن فترة للتانية بتروح يوني للملاهي تستعيد ذكرياتها مع الساحر اللي اختفى فعلا من الوجود ومفيش أي أثر ليه. وكل ما بتروح للملاهي بتسيب له رسالة في صندوق البريد السحري اللي موجود هناك بتطمنه فيها على أحوالها وأخبارها. ولما بتمشي من هناك بتروح للمطعم اللي شغالة فيه ساحرة علشان تبهر الأطفال، وبتحاول تكمل على نفس طريق ريول وتكون الأمل وحبل النجاة في حياة أشخاص فاقدين للأمل ده. وزي ما هو حولها من شخص فاقد الأمل في الحياة لأكتر شخص متفائل ومبسوط، بتحاول يوني إنها ترسم الضحك على وشوش الأطفال دي وتسيب فيهم أثر إيجابي ما يتمحيش للأبد. والمسلسل بيخلص. لو عجبك الملخص متنساش تعمل لايك وشير وسبسكرايب لقناة اليوتيوب